البدل الضائع. حذري من هذه المخالفة من صليف صاني، حذري من صليف صاني. يا انقذها يا رئيس، انقذها يا رئيس، انقذها يا رئيس، خلصنا يا رئيس، خلصنا يا رئيس، انقذها يا رئيس، خلصها يا رئيس، خلصها يا رئيس، خلصها يا رئيس، خلصها يا رئيس. يا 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 سلام، فزنا في يوم جمعة يا ناس، هو يوم أعظم أيام الله. فزنا في شهر جويليا، أشهر شهور الجزائر والتاريخ. إنه شهر الاستقلال الذي فزنا فيه على أرض طيبة كانت فعل خير على الجزائر. يا سلام، فعلها بمدرب كان الخيار الأخير، لكنه من أخرجه من غرفة الإنعاش إلى سماء المجد. يا سلام، سنحكي للأجيال الصاعدة، سنحكي لهم حكاية ملحمة، سنحكي لهم حكاية ملحمة جميلة خاضتها كتيبة، نعم كتيبة من المحاربين بقيادة جمال بالعمري، جمال بالماضي وبالعمري. سنحكي لكم كيف اصطدنا فيلة كوت ديفوار، وكيف اصطدنا نزور السنغال. سنروي لكم اصطدناهم على أرض الفراعنة يا ناس، التي قلت كانت فعل علينا. العقول تريد أن تقول كل شيء لكن القلوب لا تحتمل، نعم لا تحتمل. ولا أريدكم الليلة أن تبكوا، لا أريدكم الليلة أن تبكوا، إلا لمن لم يستطع وغلبته الدموع فليبكي فرحا واعتزازا وافتخارا بهذه الجزائر وبهؤلاء الجزائريين. نعم فليبكي افتخارا بوطن نريد أن يكون هكذا بلد تاع إنجازات والانتصارات في كل المجالات. شكرا لكم على هذا الحلم الجميل الذي تحقق. أعرف بأن الجزائريين سيخرجون الآن من بيوتهم كلهم قبل أو بعد تسليم الكأس للاحتفال بالإنجاز، ولكن أرجوكم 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 حافظوا على سلامة أنفسكم، لأن الجزائر تحتاجكم كلكم لنواصل الانتصارات والإنجازات في كل المجالات. مشوار بناء الجزائر الجديدة التي نحلم بها، جزائر الجهد، جزائر الحب، جزائر العطاء، وجزائر أيضا الانتصارات. أن تحتفل بعقلانية خير من أن تحتفل ثم تبكي حزنا على فراق عزيز. أرجوكم احتفلوا بهدوء وعقلانية، أرجوكم احتفلوا بهدوء وبعقلانية هنا وهنالك في الجزائر وفي كل مكان من هذه الدنيا. وافضي يا موت فيما أنت فاض، أن هاد إن عاش شعبي سعيدا، إن مت فلتحيا الجزائر مستقلة حرة سعيدة بطلة لإفريقيا. الليلة في هذه الليلة المباركة مشاهدي الأفاضل، أكيد الفرحة عارمة في مصر وفي الجزائر وفي كل بلاد الدنيا من عالمنا العربي وفي إفريقيا وفي غزة في فلسطين وفي اليمن وغيرها من كل البلدان. شكرا لكم، اليوم لعبتم مباراة بطولية، نعم لعبتم مباراة بطولية، بطولة رجال، لعبتم مباراة بطولية، مباراة رجال، نعم لعبتم مباراة رجال. هذه هي الجزائر، جيم جوهرة إفريقيا، زي زينة شباب إفريقيا، ألف أسود إفريقيا، الهمزة أشاوس الجزائر وإفريقيا، الراء رائعة أنت يا أم الجزائر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، وشكرا لكم جميعا جميعا جميعا. لحظات وسنكون لديك الأخضر.